الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتي اختياري سر نجاحي. بين اختياراتي هذا النهار بغيت نهضر لكم على واحد الامراض واحد المرض اللي انتشر في هذه المده الزمنيه القصيره وهذه المده الاخيره. فانتشر واحد المرض سميتو مرض كورونا اللي هو كيشابه نفس الاعراض الانفلونزا الذي لم يتم العلاج ديالو، مازال ما لقاولوش اللقاح ديالو. ولهذا حتى واحد ما يعرف هذا الوباء او هذا كورونا، هذا الفيروس، واش اما انه فتنه او ابتلاء من عند الله. الله يعافينا ويعافيكم والله يبعدوا علينا. بالنسبه لهذه الانفلونزا او هذه الكورونا ما معروفش كما قلت الفيروس او الدواء ديالها. فاحنا واش غادي نديرو؟ حنا غادي نقترح لكم مجرد اقتراحات للوقايه، يعني الوقايه وتقويه المناعه. فهذا الفيديو غادي يكون جامع بين الوقايه وتقويه المناعه وبعض انواع الاعشاب المضاده للبرد باش هكا تقدروا تحميو داركم ووليداتكم. الحل الاول، النصائح الاولى هو اول حاجه الانسان ملي كيكون بحال هاد الامراض منتشره فانه اللي يكون هو مريض اول حاجه يبتعد عن الاماكن المزدحمه. هذه اول حاجه، يعني الحاجه اللي الانسان محتاجها وفي بلاصه مزدحمه يحاول يمشي في اماكن في الاوقات اللي ما تكونش مزدحمه بزاف، تكون فارغه. غسل الايادي عده مرات، وهذه من الصفات يعني الاسلاميه. حنا ضروري ندخلوا نغسلوا يدينا، نخرجوا نغسلوا يدينا، هذه من قواعد ديالنا الاسلاميه. غسل الايادي عده مرات بالصابون ضد الميكروبات، وتغيير المناشف خصها تغير بشكل يومي. هذه احنا قلنا كوقايه. الوقايات قلنا الابتعاد عن الناس المصابين بالزكام. اذا كان انسان شي واحد مصاب بالزكام ما كان علاش يسلم على الناس اللي ماشي مرض باش ما ينقلهمش العدوى. الابتعاد عن الاكل غير مطبوخ. عرفتوا انه هاد الدول اللي وقع فيها هذا المشكل انه كياكلوا اكل غير مطبوخ او حيوانات، او حنا كنقديو عليه بالطبخ. فالانسان اللي بغى يدير شي حاجه فيطيبها مزيان باش نقتلوا على اي ميكروب يكون منتشر في الهواء او في اي مكان. عدم لمس المقابض ديال الدرج، مقابض ديال الحمامات، مقابض الاماكن العامه. يعني نحاولوا الا قدرنا، ما قدرناش نحاول نبقاو مفكرين ان يدينا ما نقصوش بهم الانف ديالنا والعيون والفم كذلك. حتى نغسلوا يدينا او المهم نغسلوا يدينا. عفوا. وشنو قلنا؟ توعيه الاطفال اهم. هادشي كلشي الاطفال هما المعنيين الاوائل بهذه الامراض لان ما عندهمش مناعه، فاي حاجه كتجيهم كتمرضهم. نوعيهم قبل ما يمشيو للمدرسه باش يغسلوا يد، باهميه انه يبعدوا على الاطفال اللي مرض. واللي كان شي اطفال بمسؤوليه الجميع يعني المؤسسه والمعلمات، الا كان شي واحد مريض من الاحسن انه يصيفطوه لدارو او بلا ما يمشي في الاول للمدرسه. ثاني حاجه نعلموا ناخذوا الاطفال ونعلموهم يغسلوا يديهم قبل ما ياكلوا. يعني قبل ما ياكلوا الكوتا تاعهم نقول لهم يغسلوا يديهم، نعلموهم يغسلوا يديهم، نعطيوهم بحال هاد المعقمات بحال هادو اللي كيتباعوا في الصيدليه. كاين هكا وكاين مناديل الورقيه، هادو كتكون ضد العدوى او معقم مطهر ضد الجراثيم قبل ما ياكلوا الكوتا ديالهم. هذه سهله تدخل في الكرطه في المحفظه او في الشنطه ديال التلميذ فيقدر يستعملها. نعلموهم يستعملوها. عدم اخذ، الا كان ولدك مريض ولا فبلا ما يمشي للمدرسه من الاحسن تخليه في الدار. الا كانت الحراره ديالو مرتفعه او الكحه او التقيه او غير شويه ديال البرد ما كان علاش تديه، خليه في الدار باش هكا نحاولوا نسيطروا على الوضع ما نخلوش العدوى تنتشر. بالنسبه للنساء نفضل والاحسن للنساء نوصيهم انهم يحلوا السراج الصباح بين الدراري يمشيو يقراو. نحلوا كلشي السراجم لتهويه المنزل. ضروري المنزل يدور فيه واحد الضوء واحد الهواء باش يقدر يتجدد الهواء، وهي من اصلا كتعطي طاقه ونشاط. واخا تقولي لي انا في البرد انه عايشه في واحد البلاد اللي بارده، فواحد 10 دقائق مع حتى 5 دقائق ماشي مشكل نجدوا الهواء ديال البيت. قلنا الناس اللي اكثر يوم اللي لقاهم اللي ماتوا وشدتهم الاصابه في هذه الدول في الصين وفي غيرها هما الاطفال اكثر العرضه للاصابه، والمسنين الناس الكبار في السن، والامراض والناس اللي حاملين الامراض المزمنه بحال امراض السكري، الصدريه، الرئه، امراض في الرئه، امراض في حساسيه الصدريه مثل الربو. هما اكثر الناس اللي كيقيسهم هذه الامراض، والناس اللي عندها المناعه ضعيفه. باش حنا نقوي مناعتنا يعني وشنو باش نحاربوا غادي نتفاداو بالوقايه، غادي عاوتاني نعزوا مع المناعه ديالنا بالاكل او بالفيتامينات. من هذه الفيتامينات غادي نحتاجوا 6 الفيتامينات اللي كتقوي المناعه وكتعطي مناعه ضد هاد الفيروسات كامله، تقوي الجسم
فحتى الا جا شي برد حتى زكام حنا غادي نتعاملوا معاه كزكام حتى يبان العكس او يبان الدواء ديالو. حنا الا صاب الله انه وصل هذا الفيروس ضروري خاص الطبيب، اما حنا غادي نتعاملوا به كدركي كاحتياطات، هذه احتياطات وتقويه للمناعه، ما كندخلها بالطب، حنا غادي ناخذوا هذا الشيء كاحتياطات. وانسان الله يعافينا ويعافيكم الا كانت شي امراض او سخانه مرتفعه او كحه او صدرك يزير عليك يعني التنفس يتخنق، الانسان ضروري يمشي للطبيب في هذيك الساعه. اما بالنسبه لتقويه المناعه كنحتاجوا الغذاء الغني بالفيتامينات، وهذه الفيتامينات كاين عندنا 6 الفيتامينات منها الزنك. الزنك كيكون مضاد للاكسده، يعني كيضاد اي مضاد للاكسده، يعني واحد الدور كبير. موجود فين؟ في الاسماك وصفار البيض، يعني سمك وصفار البيض. ثاني فيتامين كيكون في بي6 موجود في الدجاج، في السلمون والتون. معناها وشنو هنايا؟ هيا قلنا الاسماك في الاول، وثاني قلنا السلمون، قلنا التونه. ما معناها اهميه اليود والاوميغا 3 موجودين في الاسماك وموجودين في هاد الانواع من اللحوم، فعلاش هما مهمين بزاف وكيقويو المناعه. ثالث حاجه فيتامين سي كلشي معروف، كلشي كيعرفوا ضروري يتاخذ. بالنسبه للاطفال كيتاخذ 4 غرامات في النهار، وبالنسبه للكبار كيتاخذ 6 غرامات في النهار. علاش؟ لان حتى الا كانوا مصابين بالزكام، حتى الا ما كانش مصابين بالزكام نعطيهم فيتامين سي، وضروري نعطيهم هاد الحوايج. فيتامين سي موجود في الفراوله، في البرتقال، في الاناناس، في الكيوي، وعده خضر وانواع اخرى من الفيتامين، يعني موجود على كثره، يعني كاين انا عطيتكم بعض الانواع. اما رابع فيتامين هو فيتامين اي، موجود في الجزر فيتامين الف موجود في الجزر والبقدونس. نقدروا نديروا سوب الخضار بالجزر والبقدونس، هذه يكون جد مهم. وما تنساوش تدخلوا معاه البصله وواحد الراس نتاع الثومه، يعني هذا كمقوي للمناعه. عندنا فيتامين دال موجود في الشمس، واللي كان شي بلد ما فيهاش الشمس فضروري ياخذوا جرعات من فيتامين د او فيتامينات من فيتامين د ضروري، لانه هو كيكون كيقوي المناعه وكيبعد الامراض. وكتكون في الشمس. وقلنا حتى في السمك، هيا السمك يعني شحال مره دخلت السمك عده مرات في الفيتامينات كلها، هو كيكون موجود السمك. يعني هاد الفيتامينات تقريبا كتحتوي على السمك اكثر من السمك كيحتوي على هاد الفيتامينات اكثر من اي حاجه اخرى. عندنا فيتامين اي او هاء، بالنسبه للعربيه كنقولوا له هاء او اي، هو مكافح للعدوى، موجود في المكسرات، اللوز، قرقاع، قوقاو والى ذلك. غير ذلك كلشي هادو قدروا كل واحد يختار النوع اللي بغى ويحسن داكشي اللي بغى. هذا دور الامهات اللي في الدار او حتى خارج المنزل باش هاد التعليمات يطبقوها عليهم وعلى وليداتهم وعلى العائله ديالهم. كما قلنا بعد الا كان انسان مصاب بالرواح العادي، الزكام اللي كان نقولوا يعني اللي كيجي يعطي موسمي كل عام كيجي عندنا، اختاريت لكم بعض الاعشاب اللي درت لها دراسه كبيره باش نشوف لكم بعض الاعشاب اللي تكون موجوده اكثر في كثير من الدول تقدروا تستعينوا بها، حتى الا ما كانش تقدروا تستعينوا بها على كوقايه. بالنسبه كما قلت لكم كاع هاد الفيتامينات هما 6. الا ما انسان ما كيديروا بحال الاطفال ديالنا ما كيبغوش ياكلوا بعض المأكولات او اشياء من هذا القبيل، كاين الدراري اللي ضعاف ما كيبغوش ياكلوا ديجا اصلا مناعتهم ضعيفه، فتقدروا تاخذوا لهم مقوي المناعه من الصيدلي. يعني بالنسبه للاطفال المسنين والمرضى يستشيروا مع الطبيب ديالهم يعطيهم مقوي. اما الاطفال تقدروا تمشيو للصيدلي او الطبيب تشوفوا مع الطبيب ديالهم باش يعطيكم واحد المقوي للمناعه، باش هكا تقدروا تحميوهم. هذه كحمايه. حد الان حنا كنهضروا على حمايه، اما العلاج فبيد الله ان شاء الله يلقاو شي وما يوصلناش ان شاء الله. اما الى يلقاو العلاج ماذا بينا، من الاحسن يكون شي علاج باش يحد من هذا الانتشار. بالنسبه لي انا وجدت لكم بعض الاعشاب اللي درت عليها واحد الدراسه، لانها كتسهل كتعاون في الزكام العادي اللي كنعانيو منه يعني كل سنه او كيجينا موسمي. فاختاريت لكم هذه المواد باش تشوفوا منها. اول كاين فليو، كاين الكاليبتوس، وكاين الزعتر، كاين الاورانج. هذا الاورانج البري اللي كيكون في الزنقه، ماشي اورانج برتقال، نو هذا اورانج بري. وكاين حبه حلاوه او اليانسون النجمي، من الاحسن يكون يانسون نجمي.
وكاين بصل وكاين عسل طبيعي. غنوريكم شنو كل حاجه المنفعه ديالها. بالنسبه لهاد الاعشاب تقدروا الا كنتو في بلد بعيد يعني على الدول العربيه تقدروا تشريو زيوت الكاليبتوس، زيوت الفليو، زيوت الزعتر، كلها هذه عندهم زيوت نتاعها كتباع في اي دوله في العالم، يعني تلقاها زيوت او ما لقيتوش اعشاب تلقاو الزيوت ديالها فتقدروا تستعملوها. اول حاجه حنايا غادي نهضروا عندنا شجره الكاليبتوس اللي هي هذه موجوده في الغابات، موجوده بكثره. يعالج السعال والبرد ويسكن الالام، يزيل احتقان الانف، يعالج التهابات القصبه الهوائيه، مضاد للجراثيم والبكتيريا، منعش ومطهر. هذا فيه وشنو فيها وكل شيء الخصائص جمعناها في كاليبتوس، يعني فيه كاع الخصائص تاع البرد. كنديروا فيه شنو؟ كنديروا في واحد الكاسرول، كنديروا واحد الكاسرول هكذا، وكنديروا عليه واحد اللتر نتاع الماء ولا نصف اللتر نتاع الماء ونخليوه يغلي. هذا يستعمل كبخار، يغلي حتى يعمر كل البيت كله، تبقى بالريحه ديال الكاليبتوس. كيعمل على قتل الجراثيم اللي تكون متعلقه او معلقه في الهواء، فهذا كمطهر. حتى الزعتر عنده نفس الخصائص، يعني حتى هو كنديروه كبخار، او الفليوت كبخار او كشراب يعني حتى هذا بخار او شراب، هذا بخار او شراب. اما الكاليبتوس كيبقى كبخار فقط وليس شراب. بالنسبه كهذا كبخار، هذا بعد ما يدخلوا الدراري المدرسه صافي وما يخرجوش نقدروا نديروا الكاليبتوس والزعتر، حتى الا كنا خلطناهم ماشي مشكل. كنديروا الكاليبتوس والزعتر بحال هكذا والزعتر، وكنخليو ونديروا الماء وكنخليوه يغلى حتى يعمرنا الدار كلها بالبخار. اكيد في الليل ونبلعوا السراج باش داك الدراري يستنشقوا كل داك الهواء اللي يدخل لهم الانف ديالهم والحنجره، وبهكا يكون يعمل على توسعه الشرايين الصدريه وما يقدر باش يدير لهم كمناعه. هذا بالنسبه كبخار. ثاني حاجه كاين الزعتر وكاين الزعتره. كاين شجره الكاليبتوس وكاين الزعتر. الزعتر هو اهم حاجه لقيتو انه مفيد بزاف، حتى هو عنده خصائص رائعه. يفيد في حاله الالتهابات ومشاكل الجهاز التنفسي، يعالج الكحه، يعني مهم، يعالج الكحه والسعال، ومضاد للزكام، ويساعد على قتل الميكروبات وطرد الطفيليات. هذا اللي احنا نقلبوا عليه. كل هذا الاعشاب اللي جبتهم مضاده للفطريات وضد الميكروبات وضد تعالج الكحه والسعال والالتهابات الصدريه. كل هذا كيجيب في الزكام، فيعني ينفع في حالات الزكام وينفع في كوقايه. بالنسبه هذا للزعتر. بالنسبه للحاجه الثالثه اللي هي تقدروا تختاروا الزعتره، هي نوع من انواع الزعتر، تقدروا هي ديروها على شكل الزعتر، يعني تقدروا تشربوا الزعتر. يعني الزعتر كنجيبوه كما هكا بحال هكا، الزعتر كنجيبوه كنديروا واحد الكميه معلقه كبيره، تقدروا تاخذوا واحد الكميه، يعني دابا يلا خديت معلقه كبيره كما هكا ونكب عليه الماء ساخن ونسدو، ضروري يتسد بحال هكا ويبقى 10 دقائق باش يبقاو فيه الخصائص ديالو وما يمشيوش الزيوت الطياره اللي فيه، باش نقدروا نستافدوا منه كشراب ضد الزكام. حتى بالنسبه للفليو قلت لكم حتى هو. اما بالنسبه لليانسون حتى هو دابا نهضروا على اليانسون كاين انواع من اليانسون. هذا كاين اليانسون النجمي هو احسنهم، ولا ما كانش اليانسون النجمي نقدروا نستعملوا يانسون عادي. هو شنو كيفعل؟ كيعمل كمهدئ طبيعي مقاوم لنزلات البرد، يعني تشربوه واخا ما فيكمش البرد، تشربوه باش يقاوم مقاومه البرد، نزلات البرد، الربو والكحه والالتهابات الرئويه، هادو كلها كاين في اليانسون. فتقدروا تختاروا يانسون عادي او بحبوب عاديه او يانسون نجمي تطحن وكيتاخذ معلقه مع الماء سخون بحال هكا، معلقه مع الماء سخون ونديروا في كاس ونصبوا عليه ماء سخون ونسدوه. ضروري تسدوه ديما ملي ديروا شي حاجه غطيوها. علاش؟ باش ما يخرجوش زيوت الطياره اللي فيها وتفقد الفعاليه ديالها. والا بغيتو تحليو بالعسل ضروري، العسل كلشي كيعرف الاهميه ديالو. نحليو هاد الاشياء اللي درنا في الماء نحليوها بالزعتر بالعسل عفوا. عندنا وشنو الحبه السوداء. الحبه السوداء هي احسن شيء اذا كانت عندكم، فهي شفاء من كل داء الا السام، يعني الا الموت، مضاده للحساسيه، مضاده للفطريات والبكتيريا، ترفع المناعه في الجسم. هذا اللي كنقلبوا عليه في الجسم، ينشط الخلايا الجسم ويحميها من تاثير الفيروسات،
مفيد لامراض الجهاز التنفسي. شفتوا شحال عندهم ضوء؟ يعني اللي عنده حبه سوداء يقدر ياخذ منها ياكلها يشربها ياخذها مع العسل ولا مع الماء، كما الطريقه ديالها راها مكتوبه على العبوه اللي تشريوها. ومن هناك اعشاب اخرى، كاين الفليو قلناه، اليازير والبصل، حبوب بذور الكتان حتى هي كتعمل ضد مشاكل الجهاز التنفسي. يعني كل شيء هاد الاعشاب اللي عطيتكم هي ضد مشاكل البرد وكتعالج الجهاز التنفسي. وما نسوش البصل بالنسبه كوقايه او كعلاج. الا كانت الكحه كنجيبوا واحد حبه بصل كنقطعوها بحال هكا وكنديروا عليها واحد المعلقه العسل او مع عسل طبيعي، او كنديروا عليها ما كنديروا عليها السكر. الا ما كانش عندكم العسل نقدروا نديروا عليها السكر، كنديروا عليها هكا بحال هكا، نديروا عليها ما بين الطريات ديالها نقطعوها هكا نغطيوها ونخليو تطلق واحد الماده. هاد الماده كنسميوها السيرو ديال البصل، يعني باش نحصلوا على واحد الماده سائله من البصل نديروا عليها السكر او العسل. فهذه مليحه بزاف للكحه، كتعطي واحد الفعاليه مليحه بزاف للكحه، فجربوها ردوا عليا. اما الارنج كنعصروه، هو ينفع في الكحه او الكحه اللي كنجيوها للكحه. كنعصروه هذا الارنج كنعصروا واحد 2 حبات ولا 3 وكنديروا عليها معلقه العسل مع ماء ساخن ونشربوه. هذه كتعالج الكحه وكتعطي فعاليه وهي مجربه. هادو من المجربات، هذا الطب البديل وهو من المجربات. وكما قلنا اللي مرض ضروري، اللي شاف راسو انه شي حاجه ماشي هي هذيك ضروري يمشي للطبيب. هادو كلشي كوقايه باش تعاونوا وليداتكم وتشربوا هذا الشيء. يعني حبه حلاوه تقدروا تشربوها يوميا، بالعكس هي ضد الانتفاخات، ضد الغازات، ضد البرد، يعني تقدروا تشربوها بشكل يومي، يعني ما كاينش منها حتى شي مشكل. وتكون كفائده، هي ضد الزكام، يعني كتنفعكم وكتقويكم وتقوي المناعه ديالكم. بالنسبه لهاد المواصفات كلشي درتهم لكم، يعني بحثت عليهم مزيان. والبلدان اللي عرفت انهم نافعين للبرد فعلاش جبتهم لكم. البلدان اللي بعيده في اسيا اوروبا ما عندهمش الاعشاب، نقدروا قلنا نستبدلوهم بالزيوت. كاين واحد الزيوت اللي زيوت عطريه او زيوت عاديه، زيوت الفليو، زيوت الزعتر، زيت حبه حلاوه او اليانسون، زيت البصل، زيت الزعتر، كلهم موجودين فتقدروا تستعينوا بينهم. وحتى الزيوت حتى في البخار تقدروا ديروا قطرات زيت في الماء، زيت الكاليبتوس موجود، تقدروا ديروا قطرات في زيت الكاليبتوس. يعني الا حتى ما وجدتوش العشبه تقدروا تستعملوا الزيت مكان العشبه، فديروا قطرات وسط الماء وتخلوها في البخار تغلى، وهكا غادي تعمر كل شيء الدار بريحه الكاليبتوس، وهكا تكون كوقايه. نتمنى نكون فدتكم وفدت ان شاء الله وبعد عليكم المرض، وكل ما يعطيكم كل ما تتمناو. ولا استفدتوا باي وصفه من هذه الوصفات ما تنسونيش بالدعم والاشتراك، وشكرا. تهلاو في راسكم.